السلام عليكم خويا. اجت لك مساعدة من السيد سايمون ديلي لشراء مبردة واتصلنا بحضرتك وقلنا شنو احتياجك؟ قلتي لي قلنا محتاجة الغسالة أكثر، مو صحيح؟ ايش تبين تقولي لي؟ والله أشكر يعني الناس اللي جات، أنتوا أول شيء الشيخ وأنت ثالث سجاد، وأشكر يعني جهودهم، وإن شاء الله يا رب يكون أكثر وأكثر يعني الناس المحتاجة، وإن شاء الله يبعد عنكم شر بن آدم، ويعجز اللسان عن الشكر. والله ما أعرف يعني شلون الواحد يوصفها، يعني هاي اللسان. الله يبارك بك خويا خدمتك. شنو تحبين تقولين بعد؟ يعني محتاجة شيء ثاني أو كذا؟ والله يعني ما قصرت، يعني صراحة يعني ما قصرت، يعني أول مرة الإنسان يشوفنا يعني كحالات، يعني بالنسبة يعني اعطيتوا لنا ثلاجة ما قصرت، ومساعدة الملابس، يعني قلت لك يشكر اللسان يعجز عن الحكي. الله يبارك الله فيك. وافيكم، كثر الله امثالكم ان شاء الله. الله يحفظك.